مرحبا الحنان. يربى بعزك. شكرا سوها. أطلقنا عليه اسم أفراهام. أفراهام. إبراهيم. تماما. كما تعرفين، أفراهام هو شخصية هامة جدا في اليهودية. بحسب معتقداتنا، كان أفراهام أول المؤمنين بالإله الواحد. لقد حاول إقناع والده وجيرانه بالحقيقة، ولكن عندما فشل، حطم أصنام والده واتهم أكبرها بتحطيمها. بالضبط. في سفر التكوين. يطلب الله من أفراهام جمع عدد من الحيوانات وشقها لنصفين. مع حلول الليل، مرت نار كبيرة عبر أجزاء الحيوانات، وكانت هذه طريقة الله ليؤكد لأفراهام أن نسله سيرث أرض كنعان. في القرآن تثبت هذه المعجزة أن الله قادر على إحياء الموتى. لقد كان أفراهام شخصية أخلاقية للغاية. عندما أبلغه الله بأنه يعتزم القضاء على مدينة سدوم حيث عاش ابن أخيه لوط دخل أبراهام معه في جدال وحاول إقناعه بأن يعطف على المدينة الخاطئة حسناً هذا لم ينجح كثيراً أليس كذلك؟ لا كما يبدو مرة تلو الأخرى حاول الله اختبار أبراهام لامتحان ولائه وفضلته وكان الاختبار النهائي طلبه من أبراهام تقديم ابنه إسحاق ذبيحة وهو طلب تم إبطاله في اللحظة الأخيرة عندما استبدل إسحاق بآيل في القرآن اسم الإبن غير مذكور بوضوح ولكننا نفهم أنه كان سيدنا إسماعيل لقد كان سيدنا إسماعيل مجرد طفل رضيع عندما أرسل مع والدته هاجر إلى الصحراء كان لسيدنا إبراهيم علاقة خاصة مع ابنه البكر بحسب معتقداتنا بنى سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل الكعبة في مكة سوية <applause> أيضاً أحد العيدين لدينا هو عيد الأضحى الذي يحتفل فيه باستبدال إسماعيل بحيوان كأضحية لا شك بأن علاقة أفراهام الجيدة بنجليه قد أثمرت يذكر في التوراة أنهما التقيا معاً من أجل دفن أفراهام في كهف البطاركة في الخليل نحن نطلق على المكان اسم الحرم الإبراهيمي على اسم سيدنا إبراهيم خليل الله ولكن دعنا ننهي بنبره اكثر ايجابيه بالتاكيد انظري مثل اليهود يقوم المسلمين ايضا بختان ابنائهم بفضل افراهام الحمد لله